إذا بدك ما بنتزوج فورا، يعني ما في داعي نستعجل، لا تتوتري. Ama kalbim izin vermiyor. Ne kadar sevsem de أنا بدي kader ننفصل bizi عمر. engelliyor. Hala kalbimde. سوسن شوفي. Adın dilimde. خلص عمر. أنا بعد المدرسة Sordum yine. رح نروح لعند بابا على بولونيا وما رح ضل. سوسن انت جنيتي شيء؟ امبارح كنا عم نتخيل كيف رح يكون بيتنا ورح نتزوج ورح نأسس عيلة سوا، شو صار؟ ماما أنا عم بقول لك فكرت بهالشيء. نحن مو مناسبين لبعض أبدا. أنا ما فيني أعيش الحياة الصعبة عمر. ليكي سوسن، إذا صاير شيء قولي لي، أنا بحله، أنا ما بدي ننفصل سوسن. عمر خلص. أنا بدي ننفصل. ممكن تطلع هلا لو سمحت؟ Oder war ich dir einfach zu viel? Adım adım gittin ama sen benim içimde de bittin. Nasıl beni sildin? Bu yolları bizim için gittim. İçimdeki sesler dinmiyor, acılar yine bak yüreğim yanıyor.